السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى جايه لكم فيديو جديد وسريع وسهل نعمله بقى في ايام رمضان. بس قبل ما يبدأ وصفتنا ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لي لايك لو عجبكم الفيديو. النهارده هعمل لكم وصفه سريعه وسهله. تمشي جنبها بقى شويه رز، حبه ملوخيه، اي حاجه جنبها كده وخلاص، وتتحط في الفرن ويبقى خلصنا ايه من يوم فطار. عشان بقى لو هنعمل حلويات نعمل حاجة بيبقى اليوم قدامنا فاضي. هعمل لكم النهارده صينيه فراخ في الفرن بطريقه لذيذه قوي. عندي طماطم وفلفل حامي وتوم وبصل. التتبيله دي تحفه جدا، جربيها، هي نفس تتبيله المشاوي، ينفع للفراخ المشويه اللي هتعمليها على الفحم. وعندي برضو التوابل. اقوله لكم دلوقتي يعني عقبال ما المقطع بتاعها يجي. ملح وفلفل اسود وشويه بابريكا، توم باودر، بصل باودر، كزبره، بهارات، المتاح عندك يعني، ما تقفيش على حاجه. جبت الخلاط بتاعي وحطيت فيه كل الخضار بقى اللي انا قلت لكم عليه، وضربتهم جامد في الخلاط، يعني ضرب ناعم، يعني كأنك بتفرمي طماطم بالظبط. ورحت كده رحت حاطه التوابل بتاعتنا وحاطه نص ليمونه. الليمون بيساعد ان ما يكونش فيه زفاره في الفراخ رغم ان هي مغسوله كويس، وبيساعد كمان على التسويه. لو عندك كمان حبه خل حطي. هنا حطيت، يعني لما دقتها حسيت ان الوصفه محتاجه شويه ملح، زودت تاني دوقيها قبل ما تحطي الفراخ. ورحت حاطه الفراخ بتاعتي وسايباها ساعتين، ممكن تعمليها من بالليل وتصحي تاني يوم قبل الفطار تحطيها في الفرن. تمام قوي. بعد ما اتبلت ساعتين جبت بايركس وحطيتها، رصيت فيها الفراخ كلها، وبعد كده حطيت بقية التتبيلة فوقيها. التتبيلة ديت هتعمل صوص جميل قوي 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 وفي الفرن. ممكن نعمل جنبه بقى شوية رز بالشعرية، رز ابيض، شوية ملوخية. تمام قوي كده. صينية الفراخ دي مفيش اسهل منها. تقدري يعني تعمليها وتنجزي يومك. هنا حطيت التتبيلة كلها مع الفراخ، وبعد كده هدخلها الفرن يكون نار واطية عشان الفراخ تستوي وما تاخدش لون. لو فرنك حامي ارفعي الشبكة شوية، ما تخليهاش في النص. ولو الفرن بتاعك مظبوط هتخليها على الرف اللي في النص، نار هادية جدا علشان الفراخ بتاعتي تستوي. لو عندك ورق فويل غطيها، انا ما كانش عندي فما غطيتهاش. وادي شكلها بعد ما طلع من الفرن، حاجة وهم، يعني حاجة كده جميلة جدا، طعمها حلو قوي، مستوية. شايفين شكلها عامل ازاي؟ وخدي لك بقى كده لفة في القناة، شوفي بقية الفيديوهات، هتلاقي وصفات جدا يعني كتير قوي قوي هتعجبك ان شاء الله. هنا بقول لكم ان هي مستويه والصوص بتاعها تحفه جدا. يعني لو من غير اي حاجه، هي صينيه الفراخ ومعاها عيش وتمام قوي كده، نغمز الصوص بتاعها من غير حتى رز ولا اي حاجه. كفايه ان احنا مكلفين يعني وعاملين فراخ. الحاجه بقت غاليه قوي وايه، شايفين؟ مستويه وطعمه وجميله، وقضي نفسك باي حاجه. الوصفه دي تنفع باجنحه، تنفع باوراق، بفرخه كامله، براحتك. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش بلايك.